اللهم ارحم أمي كما رحمتني صغيرا. اللهم أسعد أمي كما أسعدتني كبيرا. اللهم تقبل من أمي أعمالها صغيرها وكبيرها. اللهم اجعل أمي من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، وأكرمها بالفردوس الأعلى من الجنة يا كريم. اللهم ارحم أمي كما رحمتني صغيرا. اللهم أسعد أمي كما أسعدتني كبيرا. اللهم تقبل من أمي أعمالها صغيرها وكبيرها. اللهم اجعل أمي من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.